شعبان التهاني هل على الشيعة، للمهدي اجينا نجدد البيعة. شعبان التهاني هل على الشيعة، للمهدي اجينا نجدد البيعة. يوم 3 من شعبان ابو الرحمة، بمولد امام حسين ابو اليمة. يوم 3 من شعبان ابو الرحمة، بمولد امام حسين ابو اليمة. محلى الناس كلها اليوم ملتمة، محلى الناس كلها اليوم ملتمة، تنادي بصوت عالي وتلهج باسمه. يوم المكرمة لكل المسلمين، هدية من الله إلنا مولد حسين. يوم المكرمة لكل المسلمين، هدية من الله إلنا مولد حسين. حسين وكلنا نمشي بنهج تشريعه، حسين وكلنا نمشي بنهج تشريعه.